السلام عليكم يا رجاله. بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله على السريع كده علاج التكليح. زي ما احنا شايفين يا رجاله، التكليح ايه هو؟ التكليح هو تآكل طبقه الورنيش. ده الورنيش يا رجاله، ودوت اللون. شايفين يا رجاله اللون والورنيش؟ ورنيش اللون. تحت اللون طبعا في برايمر، وتحت البرايمر في اي دي اللي هو الاحواض اللي بتنزل فيها العربيات دي في المصنع. المهم ادام الطبقه دي اتاكلت كده يا رجاله، ده ما ينفعش معاه علاج. تمام يا رجاله. العلاج يتم امتى؟ لو لسه الطبقه دي موجوده، ومش هيبقى علاج، لان انت هتلمع فيها. انت طول ما انت بتلمع وتصنفر فيها انت عمال تاكل منها زي ما هو عمال يتاكل اهو. يعني احنا لو مسكنا الابيض ده عملناه كده اهو هيتشال. فادي يا رجاله التكليح بتاع الدهان دون. علاجه يجي في الرش، يتعالج بشكل سليم سيستم علشان خاطر ترجع عربيتك فابريكا تاني بشكل سليم. ازاي دون بقى؟ مطلوب ان هو يتفرد تمام يا رجاله، يتصنفر كل المكسر الضعيف دون، يتصنفر الرجاله لغايه ما نوصل لشكل سليم زي دون. وتبدا اللي انت تعوض الفقد اللي انت شلته دون عن طريق الفيلر، وترجع بعد كده تسحق الفيلر وترش بقى اللون والورنيش بتاعك. اما لو الشكل دون على كامل القطعه، سواء هي باب او رفرف او شنطه، لازم تتخلص من الورنيش تماما. ما يكونش في حته ورنيش صغيره كده اهو، تتخلص منه تماما. وبعد كده تنزل بلون، هيبقى لون على لون. مش لازم اللي انت تدي فيلر. انت هنا هتدي فيلر في حاله اللي انت لو صنفرت لغايه هنا اهو، لان هيكون في عندك حرف ورنيش نايم، فمحتاج ان ينزل عليه حاجه تساويه. ده هيبقى اعلى من دون. دي الحاله اللي تنزل عليها بالفيلر. اما لو انت عاوز تعالج الموضوع من غير ما تنزل فيلر كده، انت محتاج تشيل طبقه الورنيش دي تماما من على الباب او الشنطه او السقف. وادام اتخلصت منها تماما مش هتكون محتاج اللي انت تدي فيلر. تنزل بقى ساعتها باللون، لون على دون، تصنفر دون بصنفره 500 قرص مثلا بالمكنه جاف، او 800 بالميه، وتنزل بعد كده باللون على دون. ما ينفعش ترش ورنيش على ده، لان دون نتيجه الصنفره ونتيجه الشمس اللي جت عليه، حتى لو ما اكلتش الصنفره اللون نفسه خلاص راح. محتاج تنزل بلون فيه صبغه غيره. اللي متبقي ده على فكره ده دون صبغه بس كده، يعني مش اللون خلاص اتاكل من الفوطه الزفره والشمس والكلام ده كله. انت محتاج تنزل لون مكانه وبعد كده ورنيش. مش هتكون محتاج برايمر او حاجه. لو في اي حاجه مش واضحه يا رجاله سيبوها لنا في التعليقات، وان شاء الله هنتواصل مع حضراتكم. ما تنسوناش في الدعاء. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.